ثالث أكبر قوة جوية لحلف الناتو شرطة تركيا. تأتي في المرتبة الثالثة بعد الولايات المتحدة والمملكة المتحدة من حيث القوة. وكصديق جيد سابق للولايات المتحدة، فإن المقاتلات المجهزة من قبل القوات الجوية التركية هي أساساً جميع المقاتلات الأمريكية. مقاتلة F-16 وF-4E كوست، وطائرة الإنذار المبكر باون شرطة 737، وناقلة الهواء كإسي شرطة 138، وطائرة النقل سي شرطة 130 كلها أمريكية. وطائرات التدريب والمروحيات والطائرات بدون طيار هي في الأساس طائرات أمريكية. الطائرات المقاتلة الأمريكية أفضل في الأداء، إنه أمر لا يمكن إنكاره. لذلك من المؤكد أن تركيا لديها نظام ضربات جوية كامل نسبياً، ولا ينبغي الاستهانة بقوتها. لا يوجد سوى نوعين من الطائرات المقاتلة F-16C D و F-4E في الثمانينيات. استخدم سلاح الجو التركي F-4E في هذا الوقت، وكان الهدفان القتاليان الرئيسيان للقوات الجوية التركية هما القوات الجوية للسوفيت السابق واليونان مجهزة بشكل أساسي بمقاتلات من الجيل الرابع، مثل F-16 وميروج 2000 وميج-29، وفي هذه الحالة تصبح F-4E قديمة بعض الشيء. لذلك بدأت تركيا أيضا في إدخال عدد كبير من الطائرات المقاتلة من طراز F-16، وفي الوقت الحالي تم تجهيز تركيا بنحو 280 طائرة مقاتلة من طراز F-16C D، وهي الثانية بعد الولايات المتحدة. ولا تزال بعض هذه الطائرات المقاتلة مجمعة في تركيا، لتصبح واحدة من الدول القليلة التي سمح لها بتجميع طائرات مقاتلة أمريكية الصنع محلياً. وبعد دخول القرن ال21 قامت تركيا بتحديث طائراتها المقاتلة من طراز F-16. إنه فقط على الرغم من انسحاب F-4E من موقع القوة الرئيسية في خط المواجهة، إلا أنها تتمتع بقدرة تصاعد جيدة وقوة نيران هجومية قوية. كما أن تركيا مترددة في الإسماح لها بالتقاعد مباشرة، وبدأت في تحسين قدراتها القتالية وخاصة القدرة على تنفيذ الهجمات البرية. المهام القتالية متعددة الأغراض. في نفس الوقت يمكن أن يؤدي استخدام F-4E المطور أيضاً إلى ملء فترة الفراغ للقدرة القتالية قبل تجهيز الطائرة F-16 على نطاق واسع. بالنسبة لتركيا في ذلك الوقت، كان أكبر ضعف في F-4E هو نظام إلكترونيات الطيران. معظم تقنيتها هي نتاج الستينيات، والتي عفى عليها الزمن بشكل أساسي. كما يفتقر جهاز التحكم في الحرائق إلى المساحة اللازمة لاستيعاب المعلمات من الأسلحة الجديدة. لذلك قررت القوات الجوية التركية تركية نظام إلكترونيات الطيران الخاص بها. كل ما في الأمر أن نظام إلكترونيات الطيران في F-4E لا يزال يعتمد طريقة ربط الأجهزة، وليس ناقل البيانات لمقاتل الجيل الرابع. هناك نقص في الاتصال الأفقي بين الأنظمة. من الصعب توسيع وترقية الوظائف. على الرغم من أن تركيا كانت تقوم بالفعل بتجميع طائرات مقاتلة من طراز F-16 في ذلك الوقت، إلا أن التكنولوجيا كانت ضعيفة نسبياً بعد كل شيء. لقد كانت إعادة تجميع بسيطة لمكونات أمريكية الصنع، ولم يكن لديها القدرة على ذلك ترقية الطائرات المقاتلة وحدها. لذلك بحثت تركيا عن الشركة الإسرائيلية. وكما يقول المثل، فإن عدو العدو صديق. وكلا البلدين لديهما خلافات مع سوريا ودول أخرى. لذلك بعد الخمسينيات أقام علاقة تعاون عميقة للغاية، وكان كذلك التحالفات شبه العسكرية. علاوة على ذلك، قامت شركة الإسرائيلية بترقية طائرة F-4E في الثمانينيات. الطائرة الإسرائيلية F-4E فانتم 2000، ويمكن القول إنها لا تشوبها شائبة من حيث الخبرة. وفي عام 1995 وصلت تركيا وإسرائيل إلى اتفاقية بقيمة 600 مليون دولار أمريكي، وساعدت القوات الجوية التركية على ترقية 56 طائرة من طراز F-4E، وتم الانتهاء من أول 28 طائرة بواسطة آخر 28 طائرة تم نقلها من قبل شركة وأكملتها شركة تيفي تركيا، ويمكن القول إنها قتلت عصفورين بحجر واحد. بحلول عام 2000 تم تسليم الدفعة الأولى من طائرات F-4E المحسنة، وأطلق عليها سلاح الجو التركي اسم ترميناتر 2020 بمعنى واضح. سيتم استخدام الطائرة حتى عام 2021. إن بنية F-4E ترميناتر 2020 هي في الأساس نفس بنية إسرائيل F-4E فانتم 2000، وسوف تسجل الرادار ونظام القصور الذاتي وإدارة المكونات الإضافية.
وكمبيوتر بيانات الغلاف الجوي ونظام الاتصالات، وما إلى ذلك، لتشكيل شبكة موحدة لتحقيق العرض الموحد والشامل للمعلومات. دعونا نلقي نظرة على التغييرات المحددة بعد التحسين. مسافة الكشف لرادار LM-232 الذي يستخدمه لها مسافة بحث قصوى تبلغ 150 كيلومترا في وضع جو أو جو أرض. يمكن أن تصل مسافة الكشف عن الأهداف البحرية إلى 300 كيلومتر. وقد تم تحسين القدرة القتالية عن قرب. تمت إضافة البحث الرأسي والبحث المسطح ووضع التصويب في القتال الجوي. في وضع جو أرض هو إضافة وضع رسم الخرائط للفتحة الاصطناعية عالية الدقة. عند استخدام الصواريخ الموجهة بالأقمار الصناعية، يمكن أن يوفر صورة أوضح وبالبحث البحري. وإضافة وضع تصنيف الهدف البحري ذو الفتحة الاصطناعية العكسية، والذي يمكنه تحديد الأهداف البحرية بدقة وتركيز قوة النيران على القوة الرئيسية للجانب الآخر. في الوقت نفسه، تمت إضافة نظام الملاحة GPS يمكن ل F-4E ترميناتر 2020 التنقل بدقة من نقطة إلى نقطة أخرى، ويمكن أن تحدد الموقع المطلق للطائرة. من حيث المبدأ، يمكن للنظام حساب خط الطول وخط العرض بدقة شديدة، ونقل إحداثيات الملاحة الخاصة به إلى كمبيوتر التحكم في الطيران. ويمكن تحميل بيانات موقع منطقة الرحلة أو الهدف المحدد إلى GPS ومعايرتها وبرمجتها على الأرض قبل الإقلاع، بحيث يمكن للطيار بسهولة تحديد موقع الهدف وإجراء هجمات عالية الدقة. ومع ذلك، خلال هذه الفترة، ازداد تنوع وكمية الأسلحة الموجهة بالطائرات، الأمر الذي تطلب أيضا من نظام الملاحة توفير بيانات أكثر دقة من أجل تنفيذ حسابات السيطرة على النيران. كانت اليونان، خصم تركيا في ذلك الوقت، على استعداد لشراء نظام الدفاع الصاروخي بعيد المدى 300 من روسيا. في المقابل، لا يستطيع نظام الحرب الإلكترونية الأصلي لطائرة F-4E التعامل مع تحديات نظام سلاح الدفاع الجوي الصاروخي المتقدم. لذلك تتبنى F-4E ترميناتر 2020 نظام الإنذار بالرادار الإسرائيلي SBS-100 والذي يتميز بسرعة أكبر سرعة الاستجابة. احتمالية الاعتراض أعلى. يمكن أن تتداخل تلقائيا مع رادار العدو، ويمكن إعادة برمجة جراب التداخل النشط وفقا لمعايير التهديد وبيانات المهمة. ويتمتع المقاتل بقدرة قوية على مقاومة التداخل. في الوقت نفسه، تمت إضافة 3 شاشات عرض متعددة الوظائف إلى قمرة القيادة في F-4E ترميناتر، واحدة في المقعد الأمامي و2 في المقعد الخلفي، والتي يمكنها عرض الرادار والملاحة والمعدات ومعلومات الطيران الأخرى، مما يسهل على الطيارين الحصول على حالة الطائرات والسلاح والتحكم في حالة ساحة المعركة، ومن خلال لوحة التحكم الرقمية والتحكم في نظام إلكترونيات الطيران المسجل، يمكنك مهاجمة الهدف بشكل أسرع وأفضل. بالمقارنة مع F-4E، تم تحسين القدرة القتالية لمقاتلة F-4E ترميناتر 2020 بشكل كبير، يمكنها اعتراض أهداف التسلل على ارتفاعات منخفضة على مدار الساعة، ولديها قدرات هجومية أقوى. مقاتلة F-4 لديها ما مجموعه 9 أبراج خارجية. جسم الطائرة تحت الجزء الأمامي والخلفي من ترتيب 4 أبراج صواريخ جوجو شبه مدفونة سبارو، يمكن لكل منها تعليق 1 صاروخ سبارو. ويمكن للزوج الأخير من الأبراج أيضا تعليق 2 صواريخ جوجو سايدويندر، ولكن منتجات فترة الحرب الباردة قد تخلفت. وتعتمد مكاسب وخسائر التفوق الجوي بشكل أساسي على المعدات الحالية ل F-4E. F-16 هي الآن مسؤولة بشكل رئيسي عن مهمة الهجوم البري. التحسين الأكبر ل F-4E ترميناتر في جو أرض هو أنه يمكن إطلاق صواريخ M-142A بوم جو أرض. بوم تستخدم محرك صاروخي صلب يزن 1360 كيلوغراما، مع تفجير 340 كيلوغراما أو رأس حربي اختراق 360 كيلوغراما، باستخدام التصوير بالأشعة تحت الحمراء أو توجيه باحث عن التلفزيون. يمكن أيضا التحكم في الصاروخ مباشرة من خلال رابط البيانات بمدى يصل إلى 100 كيلومتر. لقد تم تحسين الأداء فقط، وتكلفة الترقية كبيرة بشكل طبيعي. لقد وصل سعر الوحدة لرادار M-20321 فقط إلى ملايين الدولارات. ومقاتلة F-16 التركية، كما نعلم جميعا، لا تختلف كثيرا، ولكن سيكون هناك بعض الاختلافات في تحميل الأسلحة المحمولة جوا. سلاح الجو التركي F-16 بالإضافة إلى تجهيزها بالولايات المتحدة M-9 سايدويندر
وإم شرطة 120 صواريخ جوجوي مجهزة بسلسلة نايت بالإضافة إلى سلسلة كلاير من صواريخ الهجوم الأرضي بعيدة المدى التي تم شراؤها من إسرائيل، وسلسلة إم شرطة 88 هام من الصواريخ المضادة للإشعاع، ومجموعة متنوعة من نماذج القنابل للموجهة بالليزر إلخ، بالإضافة إلى الطائرات المقاتلة. فإن أكثر أنواع الطائرات أهمية في سلاح الجو هي طائرات الإنذار المبكر. وطائرة الإنذار المبكر التركية بون شرطة 737، على الرغم من أنها دخلت الخدمة فقط في عام 2014، إلا أنها تمتلك رادار كشف عالي الكثافة يمكنه اكتشاف الأهداف في نطاق 850 كيلومترا على ارتفاع 9000 متر، ويمكنه إصابة مئات الأهداف وقفلها. يمكنه قفل 180 هدفا في مدى 600 كيلومتر في أي ظروف جوية، وقيادة 24 طائرة للقتال في نفس الوقت. بالطبع، لا تخلو طائرة بوين شرطة 737 من عيوبها تصميم الرادار شعاع التوازن يقلل من قدرة الإنذار المبكر. حتى مع عمليات المسح المتعددة، لا يزال لديها عيب يتمثل في عدم قدرتها على اكتشاف زوايا الرؤية بالزاوية 360 درجة. للتعويض عن هذا النقص، تقوم طائرة الإنذار المبكر بوين شرطة 737 بأداء مهام. من الضروري اتخاذ ما يسمى بقناة المسار على شكل S، ومع ذلك فإن طائرات الإنذار المبكر الرادارية شعاع التوازن مثل بوين شرطة 737 وغيرها من الطائرات الصغيرة والمتوسطة الحجم للقيام بتطوير الطائرات الحاملة فعالة من حيث التكلفة جيدة جدا. بالنسبة للبلدان الصغيرة والمتوسطة الحجم، فهي لا تزال ودية للغاية. بالإضافة إلى هذين، هناك أيضا طائرات نقل وناقلات جوية، وكلاهما يمثل القوة الجوية للجيش الأحمر التركي، لكن حجر الأساس هو الطائرات المقاتلة. في الوقت الحالي، يبلغ عدد الطائرات المقاتلة التركية من طراز F شرطة 4E ترميناتر 2020 حوالي 42. ثم يطرح السؤال: يقال إن طائرة F شرطة 4E ترميناتر 2020 ستعمل فقط حتى عام 2020، فلماذا لا تتقاعد الآن؟ وفقا للفكرة الأصلية لتركيا، كانت شراء طائرات مقاتلة أمريكية من طراز F شرطة 35 لتحل محل مقاتلة F شرطة 4E، لكن تركيا يطلق عليها اسم هاسكي الصيني، وليس الحديث عنها فقط. في عام 2019، على الرغم من معارضة الولايات المتحدة، أصرت تركيا على شراء نظام صواريخ الدفاع الجوي S شرطة 400 الروسي، على أساس أن حدودها تعرضت لهجوم من قبل القوات المسلحة الكردية، واضطرت لشراء نظام صواريخ الدفاع الجوي S شرطة 400، لكن الولايات المتحدة لم تعتقد ذلك. البنتاغون قلق أيضا من أن شراء تركيا S شرطة 400 سيؤثر بشكل مباشر على سلامة طائراتها الشبحية من الجيل الخامس، كما أنها طردت تركيا من مشروع F شرطة 35 حتى الآن. في هذه المرحلة، لا يمكن لتركيا التي فقدت فرصة تجهيز مقاتلة الشبح F شرطة 35 إلا أن تستمر في إطالة عمر F شرطة 4 ترميناتر 2020، وقد لا تتقاعد حتى عام 2030. هل من الممكن لتركيا اختيار طائرة روسية من طراز سو شرطة 35 بدون F شرطة 35، أو حتى مقاتلة من الجيل الخامس من طراز سو شرطة 57؟ في الوقت الحالي، من غير المرجح أن تكون معظم القوات الجوية التركية مصنوعة من معدات أمريكية، كما أن شراء الأسلحة والمعدات الروسية أكثر إزعاجا من حيث الصيانة، ومع ذلك أن الأداء الفني للمقاتلات الروسية ليس جيدا مثل أداء المقاتلات الغربية. وتعمل تركيا على تطوير مقاتلة الشبح TF الخاصة بها، والتي من المقرر طرحها في ثلاثينيات القرن الحالي، في حين أن TF شرطة 2 متأخرة كثيرا عن الجدول الزمني، ومنعت قضايا نقل التكنولوجيا الشركاء الأجانب من المشاركة في تطوير المشروع. لكن على الأقل هناك أمل. بشكل عام، القوات الجوية التركية ليست ضعيفة، وطردت من مشروع الطائرات المقاتلة F شرطة 35 من قبل الولايات المتحدة لا يمكن إلا أن يقال إنه خسارة، وإلا ستكون قادرة على مصارعة إسرائيل بدلا من أن تكون أقل شأنا الآن. فيديو اليوم هنا. هل تعتقدون يا رفاق أن القوات الجوية التركية هي الأفضل في العالم؟ لا تتردد في التعليق أسفل الفيديو ورؤيتك في المرة القادمة.